هذا البرنامج يحتوي على بعض الألعاب الخطيرة والعنيفة، وينصح بعدم ممارستها إلا بعد الخضوع للتدريب تحت رعاية متخصصين. That don't kill me, can only make me stronger. I need you to hurry up now, cause I can't wait much longer. I know I got to be right now, cause I can't get much longer. Man, I've been waiting all night now, that's how long I've been on ya. Let's get lost tonight. You could be my black Kate Moss tonight. Play secretary, I'm the boss tonight. And you don't give a fuck what they all say, right? Awesome, the Christian and Christian Dior. Damn, they don't make them like this anymore. I ask, cause I'm not sure. Do anybody make real shit anymore? Bow in the presence of greatness, cause right now that has forsaken us. You should be honored by my lateness, that I would even show up to this fake shit. So go ahead, go nuts, go ape shit. Especially in my pastel on my babe shit. Act like you can't tell who made this new gospel, homie. Take 6 and take this, hater. That don't kill me, can only make me stronger. I need you to hurry up now, cause I can't wait much longer. I know I got to be right now, cause I can't get much longer. Man, I've been waiting all night now, that's how long I've been on ya. I need you right now, I need you right now. You know how long I've been on ya, since Prince was on Apollonia, since OJ had isotoners. Don't act like I never told ya, don't act like I told ya. Don't act like I told ya, don't act like I told ya, don't act like I told ya. Baby you're making it. وضع الفوق الماوند، اللاعب الثاني في وضع خطر، بيحاول يطلع منها محمود. طلع منها عبد الرحمن مجدي، ما شاء الله قافل مظبوط على رقبته. بدأ السيطرة الكاملة لعبد الرحمن. عبد الرحمن مجدي قافل تمام ما شاء الله من اول الجوله، واخدها كلها سيطره. تيك داون منه جميل، سكوات رائع، مجموعة لكمات عايز يخلص في اول جوله. البطولة بتاعت النهارده هي رقم 23 لإف سي ايفوليوشن في مصر. البطولة بتاعت النهارده بيشارك فيها 50 لعيب، واحد من سوريا، واحد من الكويت، و3 من لبنان، و45 لاعب من مصر. وده اللي هيخليني اقول لكم على حاجة مهمة جدا. الحاجة المهمة اللي كنت عايز اقول لكم عليها ان رياضة الام ام اي قدرت في وقت بسيط جدا في مصر انها تضم او تجذب عدد كبير من اللعيبة والمتفرجين، والدليل على ده الناس اللي موجودة النهارده وبتتابع وبتشجع في البطولة، واللعيبة اللي بيشاركوا في القفص اللي ورايا في البطولة بتاعت النهارده. لسه مكملين معاكم اعزائنا مشاهدي قناه المحور وبرنامج سبورت اون سبورت، ولسه بيشاركني التعليق كابتن محمود طاحون. اهلا بيك كابتن. اهلا بيك يا محمد. شايفين قدامنا هنا خالد هيرو وحماده طنطاوي. ماتش قوي جدا قوي. بدايه سريعه جدا، فرونت كيك من خالد هيرو.
تيك داون بيحاول ياخد تيك داون تيك داون دخل هنا في وضع الجارد. في وضع الهاف جارد هنا خالد بيحاول يحط جراوند باوند، بس حماده مقفل الجارد حماده كويس. بيقفل كويس معاه. لو جينا نتكلم عن وضع الجارد هنا يا كابتن، يعني السيطره بتبقى 50-50 يعني. السيطره بتكون اللي فرع جارد، اللي فوق اللي جوه الجارد بيكون بس معاه جراوند باوند بانشز، انما اللي تحت بيكون بس معاه السبمشن. سبمشن زي ما احنا بنشوف دلوقتي حماده الطنطاوي بيحاول ان هو ياخد سبمشن، لكن خالد مش مديله فرصه. بيحاول هنا ياخد ديج لوك بالظبط. خالد هيرو حماده بيحاول يعمل ديج لوك برضه الاثنين، بس هم لسه فلت خالد منه. هرب منها خالد هيرو. حماده بيحاول ياخد الباك، بيحاول ياخد هياخد الباك جراوند باوند من الخلف. بيحاول يقف معاه هنا تاني كلينش بيحاولوا يرجعوا لوضع الوقوف تاني. دي بقى اسلم للاعب السترايكر ان هو لو مش قادر يلعب تحت بيرجع لازم يقف فوق، لان هو كده لازم يلعب في نقطه القوه اللي عنده. بالظبط. كل واحد بيجيب الفايت للمكان القوه اللي هو بيقدر يلعب فيه. بالظبط. طيب هنا في وضع الكلينش كل واحد فيهم بيحاول ان هو يسيطر. هنشوف ايه اللي هيحصل. ضربه قويه من خالد هيرو. خالد تحسه تعب كده فجاه. بانشز قوية، باك سبيننج فيست من خالد. نايس بوكسينج كومبينيشن حلوة قوي من حماده طنطاوي. بيج ني تاني. بيج رايت تيك داون. ستوب الحكم وقف. تكنيكال نوك اوت من حماده طنطاوي. بالظبط. كيكي ضربة فنية قاضية، لأن حط كومبينيشن كامل كويس قوي، حط كذا ركبة خصم على وشه خلاص، فكان لازم الحكم يوقف. الضربة اليمينية في الآخر دي يعني كادت أن تفقد الوعي، يعني قوية جدا. طبعا زي ما احنا شايفين هنا حماده طنطاوي بيحتفل وبيحيي جمهوره. لا كان ماتش قوي، كان ماتش قوي جدا، بس كانت بداية كانت اعتقد خالد اتسرع شويه، طلع الباور اللي عنده كله في الاول، وبادئ بالفرونت كيك حتى يعني ما حطهاش صح عشان كده يعني هو بيحطها وقع. اتسرع قوي خالد هيرو. طبعا هنا الحكم هيعلن النتيجه. فوز حماده طنطاوي بالضربه الفنيه القاضيه تي كي او. الف مبروك لحماده طنطاوي. كان ماتش رائع وكان ماتش مميز برضو لخالد هيرو، لكن يعني اعتقد ممكن يكون اتسرع شويه او ما نظمش نفسه كويس عشان يقدر يكمل الجوله كلها او يظهر افضل ما عنده. الناس اللي برضو النهارده لعبوا وعملوا مجهود كبير جدا حماده طنطاوي. حماده ازيك؟ الحمد لله تمام. اخبارك ايه؟ الحمد لله تمام. الجولات النهارده زي ما كنت متوقع امبارح واحنا بنتكلم؟ الحمد لله كنت متاكد. الحمد لله. الحمد لله. قول لي فكرت في ايه اول ما دخلت جول كده؟ فكرت ان انا اوقع خصم قاضيه في اول ثواني، لازم اكسب في الجوله الاولى، وده حصل فعلا ودخلت، وكنت انت يمكن اول واحد اول لعيب وقع حد النهارده بقاضيه، صح؟ الحمد لله. تعليمات الكابتن محمد عبد الحميد. اسالك سؤال بقى بره البطوله وانا عارف، بس انا عايز اساله لك، بتحس بايه لما بتوقع اللي قدامك قاضيه؟ بحس بحماس جامد جدا، والمجهود التمرين اللي اتمرنته ما راحش هجر، يعني الحمد لله، يعني كان تمرين حلو. حاجه ثانيه بقى برضو، غير انا عارف ان ده كله موجود واكيد الفرحه واكيد، بس اللعيب بيعمل ايه لما بيوقع اللي قدامه؟ لان انا شفتك انت عملت حاجه كويسه ورحت راجع تاني للعيب بعد ما سمعت ان انت فزت، رجعت تاني للعيب اللي وقع قدامك. ايوه، ده بيبقى خوف على اللعيب اللي قدامك برضو بعد كده؟ ايوه، خوف على زميلي برضو، مهما كان ده خصم بتاعي، برضو مهما كان احنا الرياضه اخلاق، لازم نعمل كده مع بعض. ده هيتمان الكابتن محمود طاحون، لاعب MMA، مدرب MMA، وحكم MMA. ازيك يا كابتن؟ اهلا بيك. يعني انت ما سبتش حاجه لحد تاني، يعني انت بقيت كابتن ومدرب ولاعب هو توفيق من عند ربنا. الحمد لله. الحمد لله. حاجه ثانيه يعني انت بتشوف مثلا هو بيختار الحكم بيكون على اساس حد مثلا فاهم قوانين، حد يعني عنده كاريزما، حد شخصيته قويه جوه الكيج عشان يضرب يعني اثنين مقاتلين. مهمته الاولى الحكم ان هو يحافظ على كلا اللاعبين، فلو حكم يعني مش كويس قوي ممكن حد فيهم يتاذي بسبب ان الحكم ما وقفش الماتش بدري. فهي الفكره ان انت يعني ايه، انت عشان بتلعب MMA وعشان بتمرن MMA ففاهم كويس قوي قوانين MMA، عشان كده هم يعني طلبوا ان انا اكون النهارده حكم كيج.
انا اسمي سامي امين عبد العظيم، ملقب بذا وولف، وزني 70 كيلو. وان شاء الله بقول لعلي مفتاح اجهز عشان انا ان شاء الله اوقعك قاضيه، وبقول لاي حد هيلاعبني ان شاء الله اوقعه قاضيه. ورجعنا لكم تاني اعزائي المشاهدين، وفايت جديد بين سامي امين وعلي مفتاح، وهنا الحكم كابتن محمد رشاد بيديهم تعليمات، وكل فايتر فيهم بيرجع للكورنر. اهلا بيك كابتن محمود طاحون بيشاركنا تعليق معانا هنا على محور تي في. اهلا بيك يا محمد. الماتش ده اعتقد انه هيكون ماتش سريع بين الاثنين. سامي امين خبره اكتر مع علي مفتاح، بس علي مفتاح سترايكر جامد جدا بالظبط. وانتو سريع قوي من سامي امين. لو كيك حلو من سامي امين لكن مش قويه قوي. بوكسنج كومبينيشن لكن في الهوا برضو لسه ما وصلتش. لو لاحظت محمد هتلاقي كل واحد بيدور على النوك اوت بسرعه، عاوز يخلص الماتش بالذات ان هما الاثنين سترايكرز، بالظبط. يعني كل واحد فيهم بيبقى عايز يخش يحط الكومبينيشن بتاعته. دي الغلطه الشائعه اللي بيقع فيها معظم السترايكرز، بالظبط. ما بيستناش. يا جماعه الجيم بلاي بتاعت اي ماتش مثلا سواء كان كيك بوكسنج او ماي تاي او اي حاجه سواء كان تختلف تماما عن راوند كيكس في الهوا من علي مفتاح. بيلعب لسه بستايل سترايكر بس. في الاول برضه احنا برضه يعني لسه في اول جوله لسه جس النبض شويه. بيحاول ياخد تيك داون علي مفتاح. راوند كيك الماتش سريع جدا، هات وخد بين علي مفتاح وسامي امين. الاثنين ان شاء الله يعني سترايكرز حلوين جدا، بس اتمنى نشوف سامي امين هاي كيك حلو رد عليه بيها تاني. هاي كيك برضه عليه بيردوا على بعض. هات وخد لسه. تيك داون غلطه. نايس تيك داون حلو قوي حلو قوي برافو. هنا سامي امين في وضع الجارد وعلي مفتاح لسه اوبن جارد. ايوه قفل كويس. سامي بيحاول يطلع دراعه لتحت عشان خاطر يضرب جراوند باوند. محتاج يعمل جراوند باوند، وفي نفس الوقت علي دلوقتي بيحاول ياخد سبمشن. ممكن نقول بيدور على جلاتين مثلا. بيحاول، لا هو علي كده بيحاول يطلع من بره، عايز ياخد باك تقريبا بس صعب مش هينفع. محتاج يعمل سويب هنا تقريبا. هو دلوقتي بيحاول يعمل سويب، وفي نفس الوقت سامي امين بيحاول يضرب ضربات للجسد. مش بتكون مؤثرة بالظبط. طلع فول ماونت سامي امين. برافو. نايس سويتش من سامي امين. دلوقتي بيحاول وضع الفول ماونت، وضع السيطرة الكاملة. بس علي بيحاول يتفلس. هنا يبان بقى، هنا يبان بالظبط، يبان ضعف الجيتسو عند الابل سترايك. خد هاف جارد كويس قوي. كويس. ممكن يكون عنده فرصه هنا ان هو يقلب يعمل سويب او ينقذ نفسه من الموقف السيء اللي هو فيه. بالظبط. جراوند باوند رجع سامي امين بيسيطر جراوند باوند، ضربات متبادله جامده جدا من سامي، لكن علي بيحاول ينقذ الموقف وبيقفل ايده على جسم سامي. سامي بيبعد نفسه تاني. جراوند باوند قوي جدا من سامي. باور عالي جدا من سامي امين. سند على السياج، ما اعتقدش مش مسموح طبعا. يعني هو لو طول مثلا عن ثانيه الحكم بيديله تحذير شفوي. طبعا هنا علي بيحاول يدخل رجله عن دراع سامي عشان يطلع يحمي نفسه او يطلع يعني. بالظبط يطلع. الجوله الاولى انتهت. يعني كانت مسابقه انقاذ لعلي. علي كان خلاص. كان استمر سامي في الفول ماونت. بدأت الجولة الثانية. بدأت الجولة الثانية بين علي مفتاح وسامي أمين. علي مفتاح في الركن الأزرق بالشورت الأسود، وسامي أمين في الركن الأحمر بالشورت الأبيض. ترقب من الاثنين. لوكيك ضعيفة من سامي. لا هو كان بيختبروا يعني ما بيجيش مسافة لسه. بالظبط في الأول. يتقدم سامي أمين في مرحلة الانتظار. كل واحد فيهم بيحاول يلعب اللي هو ايه هانتر. انا مستني اخد منك ضربه جانبيه قويه من علي مفتاح. كل واحد فيهم بيحاول اللي هو ايه انا هستنى الانبوت بتاعك عشان ابدا ان انا فايت باك. ودي طريقه مش وحشه، على اساس ان كل واحد فيهم بيحاول يعني يختبر التاني ويلعب على رد الفعل مش على الفعل. بالظبط. بس برضه هرجع واقول ان الاثنين سترايكرز عشان كده هنشوف ماتش اغلبه على واقف. سبيرنج باك كيك بس طبعا ما جاتش، بس حلوه تكنيك حلو ملعوبه مظبوط. كل واحد فيهم اللي هو يعني بيحققوا ضربه جانبيه قويه من علي.
علي عنده كاونتر اتاك كويس، بس مش لسه مش بيوصل ضربه، لان سامعين لسه في لو كيك يمسك يمسكها رجله كان ممكن يبقى فيها تيك داون من كان سامي ممكن بس علي بدرك الامر بسرعه. دايما لما اتنين بيبقى تركيزه دي فيها تيك داون، نايس. برافو، نايس نايس. تيك داون من علي مفتاح. قوي من علي. هنا علي بيحاول يسيطر وضع السيطره الجانبيه سايد سايد ماونت. ماونت بالظبط. وسامي امين هنا بيعمل سويب لسه. جراوند اند باوند قوي من علي مفتاح. سامي بيحاول أمين ياخد بيحاول يهرب، سبمشن. هرب بالفعل وقام وقف. الفايت هيرجع تاني للقتال من وضع الوقوف. الاثنين سترايكرز، فالاثنين مش كويس familiar مع أوي مع بالظبط مع الجراوند جيم، بس باك spinning سبيننج back بس ما تجيش. بيرد عليها براون كيك، يمسكها رجله kick. سامي امين بيحاول ياخد تيك داون. عمل سبرول حلو قوي ده. حلو قوي السبور من علي مفتاح، منع سامي ان هو ياخد التيك داون. دلوقتي علي الافضل ليه ان هو يقفلها سبمشن اناكوندا او يطلع آه. ياخد الباك جارد، وطلع خد بالظبط. الباك توقع حلو جدا من الباك كابتن ماونت محمود. سوري الباك ماونت خد وحط رجله كويس جدا. بيدور على الباك تشوك باك شوت يمكن، لكن سامي قوي هروب حلو سامي من بيحاول يعمل سامي. ديفenس. حلو، قلب جسمه كويس جدا. دخل هنا في وضع الجارد افضل كتير. كتير طبعا لسامي. سامي هنا معاه جراوند باوند وعلي مفتاح معاه بس سبمشن. ضربات قوية من علي مفتاح. سامي امين لسه بيحاول يتوارث الامر. خلينا بيخلي بس وشه. نعرف الناس ان الضرب في خلفيه راس خلف ممنوع، راس عشان هو ممنوع. بيحاول يضرب في بالظبط. الجناب انما مش في الجناب بالظبط. ورا. في الجانبين الوش وفي الوش طبعا نفسه. بالظبط. سامي امين هاف بيحاول جارد. ياخد هاف جارد كويس، جراوند باوند كويس قوي من سامي. وهيحاول ياخد الفول ماونت. اعتقد ان هو في دماغه يعمل كده. ضربات جانبيه باليد اليسرى من سامي امين قويه في وجه علي مفتاح. حكم والراوند دي الجوله الثانية الثانيه تنتهي. خلصت. ماتش قوي جدا على فكره من آه. الاثنين سترايكرز كويسين قوي، بس لحد دلوقتي علي مفتاح اثبت ان هو كويس جرابلينج، والديفنس بتاع سامي برضه اثبت ان هو سامي امين الديفنس بتاعه كويس جدا، وفي الارضي بالذات كمان. الجوله الثالثه والاخيره. لاعبين زي علي مفتاح وسامي امين تركيزهم بيبقى عالي لدرجه ان كل واحد فيهم بيبقى عايز يلعب على رد فعل التاني، بالظبط. لان الفعل دايما هيبقى فيه رد سريع ليه من اللاعب التاني، فكل واحد عايز انا عايزك تبدا عشان انا بالظبط عشان الاثنين عشان أنا لعبوا أرد على عليك. على الكاونتر اتاك بالظبط. بالظبط. جود كومبينيشن من سامي امين وهاي كيك بس في الهواء ما سكيب تجيش حلو قوي من علي مفتاح حاضر، بس في الوقت المناسب. بالظبط. لو كانت أخر وقاري شوية. قايس المسافه كويس، يعني عارف ان وراه الكيج فاتحرك بالجنب مش لورا. بالظبط هو ده الصح. فكره ان انت تبقى عينك تكون قايسه دارس الموضوع المكان كله. بالظبط. خلينا برضه هو يعني نفكر الناس ان في بوينتس بتحسب على اللي يسيطر على مركز الكيج او رجل الكيج في النص. يعني مثلا لو انا مثلا واقف في مكاني والخصم مثلا بيحاول يخش جوه ومش عارف كيك وانا قوية مسيطر لسامي. على الارض، دي بتحسب بوينتس باك زي سبيننج سبيننج باك قويه كيك حلو بس قوي. صدها علي برضو كويس. علي قافل وشه حلو زي ما كمان طوله مساعده. كومبينيشن كويس قوي، combination بيحاول boxing ياخد تيك حلوة. داون. بيحاول ياخد تيك داون، لكن سامي يعني Defense. عدل البالانس وبقى هو المتصدر في الاخر. طبعا الحكم الدولي كابتن محمد ارشاد هنا بيتاكد من الوضع صحيح، ان مفيش اي مخالفات او بيتاكد من سلامه اللاعبين. بيقوم مره ثانيه وبيرجع للسايد ماونت سامي امين في محاوله للسيطره على خصمه علي مفتاح. هنا سامي بيحاول معاه ياخد امريكانو سبمشن. بالظبط. امريكانو كيمورا. أمريكانا. علي في وضع 1-0 خطر. أمريكانا. قافل اللوك صح. المفروض علي يعمل سكيب آه. دلوقتي والا هيتاب. في وضع خطر علي، في وضع خطر. بيحاول يلف معاه، لكن كده الوضع بقى صعب جدا. كده خلاص عمل فلت سكيب منها. حلو قوي من علي مفتاح. هو سامي ما كانش حاطط وزن جسمه صح، لو بالظبط. قافل وزن جسمه صح، بس طبعا في الاوزان الخفيفه اللي زي كده بيبقى الهروب سهل شويه. سهل، بس برضه فكره ان انت قافل اللوك ضربات صح بالركبة واخد قوية. البوزيشن صح. من السايد ماونت وضربات بالكوع كمان من سامي امين لجسم علي مفتاح. نايس البوز حلو قوي. سامي بيحاول ياخد هاف جارد تقريبا او جارد. البوزيشن بتاع سامي عاجبني جدا في الهروب وفي الهجوم. يعني هو دلوقتي هنا في السايد ماونت مش مدي فرصه لعلي ان هو يهرب، وفي نفس الوقت لما بيكون هو متسيطر عليه برضه بيهرب كويس جدا. بالظبط. السويتش للبوزيشنز بتاعه حلو جدا، عاجبني جدا. شغال البوز. هنا بيكلم الحكم بيقول مفيش البوز، لان هنا في الاي اف سي الالبوز ممنوعه هنا في طبعا الحفاظ على سلامه اللاعبين. ايوه. لا، وما كانش بيتكلموا على الالبوز اعتقد،
ان هو ضرب البس تاني. هو ممكن يكون الالبس بس في الوجه، انما في البادي مسموح. البادي مسموح. في الوجه بس هي اللي مش مسموحه في الوضع الارضي. اعتقد على السترايكنج في الستاندنج فايتنج متاح. خليني ادي الراوند الثالثه بالاجماع بالكامل لسامي امين. سيطره كامله يعني من نص او من ربع الجوله الثالثه كانت سيطره قويه جدا. انتهت الجوله الثالثه طبعا سامي تحس ان هو متاكد من فوزه قبل حتى اعلان النتيجه، وحاسس ان هو متاكد. برضه في اول راوند هو اللي خد اول تيك داون، هو اللي كان مسيطر اكتر. يمكن الثانيه ممكن تكون تتحسب شويه لعلي. لا علي كان مسيطر اكتر، لكن الثالثه بدون شك سامي امين بالذات. هنشوف دلوقتي راي الحكام. نتيجه الجادجز فوز سامي امين. الف مبروك لسامي امين لاعب الركن الاحمر. طبعا الروح الرياضيه طبعا بين اللعيبه لازم سلام عليه. لا وشالوا لقطه حلوه من سامي امين. اسمي محمود سلامة ابراهيم، اسمي الشهرة ايرون مان، السن 38 سنة، وزن 84، وهلاعب بكرة علي الوحش. وانا ما بتهددش وحش او غير وحش، اي حد يقابلني في القفص انا جاهز ليه، وبقول له فكر 100 مرة قبل ما تلاعب محمود سلامة. أعزائي المشاهدين، ولسه مكملين معاكم على قناة المحور وبرنامج سبورت اون سبورت. لسه معايا كابتن محمود طاحون. أهلا بيك كابتن. أهلا بيك محمود. الماتش ده بين كابتن محمود سلامة وكابتن رمضان الوحش. الماتش هيكون قوي جدا. محمود سلامة يمتلك الخبرة والقوة البدنية أكتر والسترايك الأقوى. في الركن الأحمر. ورمضان في الركن الأزرق بالشورت الأزرق. باك سبيننج باك كيك سريعه جدا من محمود سلامه. رمضان بلو كيك. اوفر هاند شمال دي لو كانت لبست كانت بقت صعبه قوي. لو كيكس اوف كومبينيشن نايس قوي ده. محمود سلامه داخل اجريسيف قوي. جدا نايس راوند كيك. بيج رايت هاند من محمود سلامه. نوك اوت في اول دقيقه في اول جوله. صعب قوي. صعب. محمود سلامه ما شاء الله عليه لا وحش. ايه ده طب رمضان ايه يعني الدكتور هنا بيعمل تشيك اب عليه؟ لازم لانه خد هوك يمين يعني قوي جدا. محمود سلامه النيك نيم بتاعه ايرون مان، وهو فعلا ايرون مان. طبعا روح الرياضيه رايح بيطمن عليه. بطل كبير قوي محمود سلامه. يمكن اعتقد دي النوك اوت فايت نايت. اعتقد اسرع نوك اوت واقوى نوك اوت انا شفتها قوي جدا يمكن في مصر لحد دلوقتي. رمضان بيقوم الحمد لله على السلامه. الحمد لله على سلامتك يا رمضان، وهارد لاك معلش. محمود سلامه دبل الراجل يا جماعه، اسم كبير قوي وتاريخ كبير جدا طبعا في كيك بوكسنج والسترايكنج ما شاء الله عليه. طبعا يا كابتن محمد رشاد هيعلن النتيجه. يفوز طبعا كابتن محمود سلامه بالنوك اوت. اسرع واقوى ضربه اضيف النهارده. محمود سلامه بطل كبير. الف مبروك طبعا البطل، وروح رياضيه كبيره جدا بين الاثنين. هم دول الابطال الحقيقيين. انت مش محتاج تثبت نفسك، انت تاريخك بيتكلم عنك فخلاص. بالظبط. بيتكلم على مدرب خاص. فايت يعني قوي جدا وسريع جدا، ويعني نوك اوت ممتعه. يعني انا اتصدمت. انا حطيت نفسي بالظبط. انا حطيت نفسي مكان رمضان. انا مخضوض من الاتاك اللي حصل ده. الباد بوي محمد حسن من الناس اللي كنا نتمنى نشوف ادائهم النهارده جوه القفص، بس المنافس بتاعه انسحب. محمد ازيك؟ الحمد لله. قول لي يعني اكيد كنت عايز تخش وتشارك النهارده وجاي وانت مستعد؟
يعني بعد سنة ونص سفر روسيا، البرازيل، الأردن، تركيا، ألمانيا، كان نفسي بقالي سنة ما شاركتش هنا في الاف سي في مصر، فالجمهور كان مستني ان انا العب الماتش، وانا كنت متحمس ان انا العب في مصر تاني، ارجع لجمهوري تاني في مصر بعد رحلة في اوروبا وفي امريكا الجنوبية وفي افريقيا والكلام ده، فكان نفسي اشارك النهارده بس المنافس انسحب قبل الماتش بلحظات يعني. محمد خليني اسالك، انت لعبت ماتشات بره، هل اللعيب المصري يقدر يأدي بره قدام اللعيبه التانيين؟ يقدر يأدي، بس لو اجتهد في التمرين وسمع كلام الكوتش بتاعه، بالذات لو معاه كوتش يعني زي الكابتن محمد عبد الحميد، مدرب بروفيشنال يعني والمصري يعني بسم الله ما شاء الله يعني بيأدي كويس، بيعرف يأدي كويس وما بيخافش وكويس جدا، بس لو اتمرن بجد واتمرن بجديه وسمع كلام الكابتن بتاع الكوتش. كابتن احمد وكابتن شريف من الناس اللي مشرفينا على طول وفي الام ام اي، عندهم خبره زي الكابتن. الحمد لله. ازيك يا كابتن؟ الحمد لله. اخبارك ايه؟ الحمد لله كويس. اهلا وسهلا. احكي لي يعني ايه رايك النهارده في البطوله وفي المنافسه؟ منافسه قويه جدا. كابتن محمد حميد عامل بطوله قويه جدا، وانا اول مره العب ام ام اي هنا في الاي اف سي، ومشرف الحمد لله، وفزت الحمد لله كويس، وفي تقدم كتير ان شاء الله، ولعبه قويه جدا للمصريين يعني، فيا ريت المصريين كلهم يتعلموا يعني في اللعبه دي. كابتن احكي لي عن المنافسه النهارده كانت عامله ازاي؟ والله طبعا دي منافسه بطوله قويه جدا وحاجه مشرفه لمصر، ان يبقى فيه حاجه بالتنظيم القوي ده. كان في عدد كبير من ابطال العالم، اسامي كبيره جدا في الالعاب القتاليه زي كابتن احمد فريد، كابتن محمد عبد الحميد، كابتن عمرو عمان، كابتن محمود سلامه، الناس كلها ابطال عالم وناس حاجه مشرفه لمصر، فالواحد مبسوط ان هو كان موجود في ايفنت زي ده النهارده يعني. احنا مبسوطين ان احنا كنا معاكم وعلى طول مكملين معاكم، ونشوفكم في كل الايفنتات اللي جايه ان شاء الله. ميرسي يا كابتن. شكرا يا كابتن. شكرا. اسمي عبد الفتاح ناصر، شهرتي توحة، وزني 60 كيلو، بلعب في فريق ايجيبشن توب تيم، اكبر فريق في مصر. ان شاء الله بكره هقابل رأفت سمير، وغلبنا قبل كده بسبب خطأ صغير، بس المره دي ان شاء الله مركز ومتدرب له كويس، وان شاء الله هوقعه كي او. أعزائنا المشاهدين، أهلا بيكم مرة تانية، ولسه بيشاركوا التعليق محمد علاء وكابتن محمود طاحون على محور تي في وبرنامج سبوت اون سبوت. كلمنا كابتن محمود عن الفايت ده على ميزان 61. باك سبيننج من عبد الفتاح توحة ورأفت سمير. احنا يعني ما لحقناش نقدم الفايت من قوة الفايت. توحة سريع جدا ما شاء الله، سرعته حلوه قوي قوي، طوله فايده قوي في الاسترايك، هو اطول فرق طبعا واضح جدا بين الاثنين، بس الاثنين نفس الميزان. عبد الفتاح ليه ريكورد كبير، وخلينا اقول ان الماتش ده يعني الاثنين دول انا شايف ان هم احسن اثنين في ميزان 61 في البطوله. ترقب بين الاثنين. عبد الفتاح توحة طبعا في الركن الاحمر بالشورت الاسود، ورأفت سمير في الركن الازرق بالشورت الاخضر. راوند كيك بيحاول ياخد تيك داون. رأفت سمير هيعمل ديفنس حلو قوي. توحة حلوه من رأفت سمير، وراوند كيك بعديها تبادل ضربات البوكسينج كده، يمشي يحاول على تيك داون. نزل بيه تيك داون قوي. توحة نازل على طول في وضع الماونت، سيطرة كاملة عبد الفتاح توحة. وخليني افكر اعزائي المشاهدين ان ده ري ماتش بين رأفت سمير وعبد الفتاح توحة. يعني قبل كده كان في فايت بينهم، وكان رأفت سمير هو اللي كسب الفايت ده دلوقتي ري ماتش بين عبد الفتاح توحة ورأفت سمير، نظرا ان كان الفايت متقارب جدا في يعني متكافئ ومتقارب، ف اي اف سي ايفوليوشن قررت ان يبقى في ري ماتش بين اللاعبين. ما زال لسه توحة في الماونت، بيحاول يضرب جراوند باوند، بيحاول يفصل رأفت سمير في وضع حرج جدا، المفروض يطلع يعمل سويب، يحاول يهرب من الماونت. جراوند باوند من توحة كويس، بس خلينا ضرباته مش قويه قوي. وكمان هو دراعه عشان طويل، فاللي هو مش مديله الفرصه ان هو ياخد مدى كويس عشان يرجع يضرب باور اعلى بالظبط، عشان تبقى الضربه قويه.
لكن عبد الفتاح يعني بيحاول يسدد بعض الضربات، ورأفت بيحاول يهرب بوشه بحيث ان هو يعني يحمي وشه بدراعه او وعلى العكس طبعا عبد الفتاح بيحاول ان هو يفصل او يفتح المجال لنفسه ان هو عشان هو زي ما يبقى احنا جراوند شايفين باوند. بالظبط. اوه ضربات قوية جدا من توحة، كده شغال بدأ قوي يظبط سريع. معاه هامر فيست على وجه رأفت سمير. لو فضل كمان شوية على كده الحكم رأفت- هيضطر رأفت- يوقف. رأفت في موقف حرج جدا. اعتقد جراوند الحكم باوند قوي جدا من توحة. لسه رأفت لسه قادر يحمي لسه. وشه لحد كبير يعني. بس المفروض يلحق يغير وضعية لأن كده الحكم هيضطر يوقف. انتهى الجولة الأولى قربت تخلص خلاص. الجولة الأولى انتهت. عبد الفتاح معترض المفروض ان هو كان يوقف بدري، بس المفروض لعيب مش من حقه يعترض. مش المفروض ان هو يتكلم مع الحكم بالظبط. طيب هنا اول جوله انتهت. انا بدي اول جوله بتكمل عبد الفتاح كان مسيطر في الماونت وخد تيك داون والجراوند باوند. اوه ني فلاي ني جامده جدا من عبد الفتاح توحه. فرونت من يرد عليه رأفت بفرونت بوكسينج كومبينيشن ستريت بانش وكروس بانش. خلينا نقول برضو ان هنا ما عندناش سياسه ان انا استعمل الكيج في ان انا اخد تيك داون. يعني مش كتير من اللاعبين بيدخلوها. لسه في شويه يعني محتاجين. رأفت بيحاول يسدد بعض ضربات الركبه لعبد الفتاح. الواحد بيحاول يقفل مسافه عشان بيحاول ياخد تيك داون. طبعا الافضليه هنا لعبد الفتاح لان هو اطول. في التيك داونز بيكون يعني الاقصر هو اللي افضليه اكتر لان هو لا انا بيكون مش اقرب بتكلم على التيك داونز، بتكلم على ضربات الركبه. الركبه طبعا هنا في ضربه جت تحت الحزام بس مش مقصوده. لو كانت مقصوده كان الحكم اداله انذار. بتحصل كتير في الكلانش وفي ضربات الركبه وكده. بيبقى كل واحد مش شايف الحته اللي بيضرب فيها فين. بيبقى بالظبط. خلينا برضه انبه الساده المشاهدين لما يكون في ضربه مخالفه غير مقصوده الحكم بيدي اللعيب اللي اتضرب 5 دقايق ان هو يستريح فيهم. لو ما قدرش يكمل لان اللاعب التاني ما كانش واثق خلاص المفروض بيخسر الماتش. بيتحسم لصالح اللاعب اللي هو اتضرب او اللي اتصاب في المنطقه دي، لان طبعا ده كان خطا يعني ضربه مش المفروض ان هي كان غير مقصود غير مسموح بيها. هنا توحة بيقف تاني. طبعا هنا يعني كويس ان البوينت دي اتفتحت لان عايز اوضح للساده المشاهدين ان الام ام اي هي ممكن تكون رياضه عنيفه بعض الشيء لكن برضه بتحكمها قوانين. بالظبط. والقوانين دي بيكون هدفها الاول والاخير الحفاظ على سلامه اللاعبين والفايترز كلهم. احنا بنتعلم ازاي ان احنا ندافع عن نفسنا بمنتهى الاخلاق ومنتهى الروح الرياضيه، لكن ما بنتعمدش ايذاء الخصم. فكل لو دورنا في كل الاجزاء الخطره في الجسم ممكن تسبب اصابه بالغه للفايتر هتلاقي ان ممنوع الضرب فيها، وهتلاقي ان في قوانين صارمه بتتحكم في الموضوع ده بشكل بالظبط. برضو هرجع تاني لمهمه الحكم الاولى والرئيسيه في اي بطوله الحفاظ على كلا اللاعبين. هو موجود، هو بينهي الماتش لما بيحس ان في اي حاجه خطر، بيوقف الماتش لو في اي ضربه مخالفه حصلت. هنا طبعا الحكم بيروح بيحذره ان هو المفروض ما يضربش اي ضربه مخالفه مره ثانيه. تمام. اعتقد توحة هنا جاهز ان هو يبدا الجوله مره ثانيه في حاله ترقب من كلا اللاعبين. عبد الفتاح بيحاول يستعيد قوته مره ثانيه وبيلعب على ريتش طويل من بعيد. نايس فرونت كيك حلوه قوي من توحة وتحضيرها كمان مسافه كانت كويسه. كان بيحاول يضرب ني او فرونت ثانيه بس ما طلعش، كان متردد فيها. ضربات متبادله للركبه من رأفت سمير وعبد الفتاح. بيحاول ياخد تيك داون، نجح في التيك داون لكن رأفت جود بالانس كويس جدا ما سمحش لعبد الفتاح ان هو ياخده في وضع السيطره كامل فول ماونت. بدا رأفت هنا هو اللي خد الفول ماونت بعد ما كان في الهاف جارد. الهاف جارد دلوقتي هو لسه هاف جارد. خليني اقول بقى سايد كده، بقى سايد لسه رجليه بين رجلين توحة. وضع الهاف جارد بيكون 50% للاثنين، بس بيكون في الام ام اي الافضليه للاثنين لان اللي فوق معاه جراوند باوند. توحة بيحاول يعمل سكيب، نجح قوي توحة، برافو عليك. لكن رأفت جود بوزيشننج عمل ريبلان في ثانيه وبرده لسه اوت وبقى دلوقتي في سايد ماونت. يعني ضربات قويه بالكوع وبال الفيست لرأفت سمير. بيحاول يسيطر كده يعني بركبه على بالظبط في وضع الني اون بيلي. بيحاول يضرب ماونت. اعتقد ان هو المفروض يطلع ماونت دلوقتي اسهل. هو بيدور متهيألي باين قوي ان هو عايز ياخد كيمورا او ارم بار. ضربات بركبه قويه من رأفت سمير.
لجسم عبد الفتاح توحة مع ضربات جراوند اند باوند. طلع ماوند جراوند باوند. خليني اقول لك ان في الاول جوله كان توحة هو اللي في نفس البوزيشن بيضرب جراوند باوند، وهنا رأفت هو اللي بتنقلب الكفه تماما في الجوله الثانيه. توحة بيحاول يعمل ديفنس. ضربات قويه لوجه عبد الفتاح توحة، لكن هو لسه انجيم، لسه في الجيم. وضربات رأفت برضه خلينا نقول مش قويه، بيحاول ياخد هنا ارمبار. بس الجوله الثانيه بتنتهي، ومع بدايه الجوله الثالثه اعزائنا المشاهدين مشاهدي قناه المحور في برنامج سبوت اون سبوت لسه مكملين معاكم. رأفت سمير وعبد الفتاح توحة يعني فايت قوي جدا. هاي كيك قويه بس ما وقعتش بعدها بالظبط. يمكن رأفت فداها كده عند قوه تحمل عاليه طبعا، وفي نفس الوقت هو تفاداها مع عكس الاتجاه، فقلل من قوتها شويه على ما وصلت وش. مش توحة بيرجع حوالي المسافه، ورأفت بيضغط. ستريت بونش قويه لوجه عبد الفتاح توحة. تيك داون قوي من رأفت سمير. دلوقتي هو في وضع الجارد، عبد الفتاح بيحاول ان هو يسيطر. هاف جارد دلوقتي بيحاول ان هو يحط جراوند باوند تاني. توحة بيحاول يقفل. نايس سكيب قوي من توحة، كان معاه هنا بيحاول ياخد هنا لكن عبد الفتاح بيحاول ياخد ليج لوك من رأفت سمير، لكن رجل رأفت جت في وش توحة بس طبعا بدون قصد. وعبد الفتاح توحة بيعترض طبعا زي ما قلنا، يعني مش مسموح ان الحكم المفروض ان هو بيكون شايف، لكن مش مسموح ان انا ازعق او ان انا الفت انتباه الحكم ان هو ايه اللي بيحصل. الحكم المفروض ان هو بيكون شايف لوحده، مش محتاج. الوحيد اللي في ايديه قرار ان هو يوقف الفايت الحكم مش اللعيب. بالظبط. هنا طبعا اعتراض تاني من توحة على الحكم بيوقفه فوق. هنا الحكم بيخصم بوينت على توحة بسبب ان هو بيتكلم وان هو اعترض كتير. احنا قلنا مش مسموح الاعتراض على الحكم او التحدث مع الحكم اثناء الفايت، ده طبعا بينقصه نقطه. الحكم المفروض ان هو بيبقى شايف كل حاجه، مش محتاج ان اي توجيهات من اللاعب، الا لو كان هو يعني في حاله هو مش قادر يكمل الفايت او في حاجه بيستغيث او كده، لازم طبعا يوجه الحكم، مش انه يعترض. نايس قوي هاي نيز حلوه قوي من توحة. بيرد عليه رأفت سمير بركب للجسم من تيك داون تاني قوي. توحة نايس قوي ماونت. هو اصلا اللي واخد التيك داون رأفت، لكن عبد الفتاح توحة يعني عمل ديفنس التيك داون فهو اللي سيطر هنا طبعا في الوضع الماونت. ضربات قويه لوجه رأفت سمير. رأفت سمير في وضع حرج، لكن بيحاول يسيطر. حسه تعب نفسه خلاص مش قادر. هما الاثنين بيريحوا دلوقتي بالظبط. بس انا فول ماونت هطلع كل الباور اللي عندي. المفروض احنا بيحاول يضرب تاني جراوند باوند، بس واضح قوي ان الباور خلاص تعب في الاخر. مش هينفع يبقى في الوضع السلبي ده كتير. الجوله الثالثه والماتش بينتهي. المشاركة النسائية واضحة النهاردة في الفايت نايت عن طريق اللعيبة والحكام. رجعنا لكم مرة تانية ومع فايت مختلف. المرة دي فايت للفيميلز أو البنات، MMA النسائية في UFC ايفوليوشن بين البطلة منى سمير والبطلة ياسمين إبراهيم. هاي كيك بتحاول تحطها ياسمين بس منى سمير واخدة تيك داون. اسقاط أرضي ياسمين إبراهيم. نايس تيك داون. نايس تيك داون. خلينا نقول للناس ان الباك جراوند اصلا بتاع منى سمير الرسلينج سايد ماونت، وبتحاول تاخد امريكانا. افرت لوك كويس قوي. تستسلم افرت لوك لسه بتحاول
بتاع نايس قوي، فوز سريع جدا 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 وسهل جدا لمنى سمير. نايس سبمشن. هنقول ان الرسلينج بتفيد قوي في الام ام اي. طبعا. الف مبروك. وبيكملها طبعا البرازيليان جوجيتسو طبعا اكيد. الجرابلينج يا جماعه مهم جدا في الام ام اي. خلينا نقول ان بتاع النتيجه حكمت البطوله النسائيه اي اف سي ايفوليوشن الحكم آية سعيد، بتعلن فوز منى سمير على ياسمين ابراهيم. من اللعيبه ومن الفايترز اللي كسبوا النهارده، وكان يمكن هو الفايت الوحيد اللي كان فيه النهارده المشاركه النسائيه، كابتن منى سمير. ازيك يا كابتن؟ اهلا بيك. ايه اخبارك؟ الحمد لله تمام. يعني الفايت بتاعك كان قوي، ومن كتر ما هو قوي خلص في يعني ما فيش في دقيقه ونص، كان حاجه كده. الحمد لله رب العالمين، فضل الله، واحنا تعبنا مع الكابتن محمد عبد الحميد والكابتن خالد. بقينا نتمرن وعملنا خطه معينه للماتش، والحمد لله رب العالمين ظبطوا لي شويه في شغل كتير عن الاول، والحمد لله رب العالمين. والماتش انا كنت داخله واثقه ان شاء الله بالفوز. لما كلمتكم عن المشاركه النسائيه في رياضه الام ام ايه النهارده، احنا شفناها كلعيبه وكحكام، وانا معايا دلوقتي اللاعبه وحكم آية سعيد. ازيك يا آية؟ تمام الحمد لله. تمام الحمد لله كويس. يعني انا شفتك النهارده بتحكمي، وكان بالنسبه لي انا اول مره اشوف بنت حكم في رياضه الام ام اي جوه مصر. لا هو البنت عامه بتعمل اي حاجه، انا لاعبه ام ام اي ولاعبه كيك بوكس ولاعبه ملاكمه وبحكم برضو. انا تبع فريق كابتن محمد عبد الحميد ايجيبشن توب تيم، وبقى لي اكتر من 12 سنه بلعب. هايل. قولي لي التحكيم النهارده كنتوا بتحكموا على اساس ايه، وكنتوا بتحتسبوا البوينت على اساس ايه؟ لا احنا كان السيطره اكتر، يعني ان اي حد ياخد ديك داون هو ده اللي بيبقى بيسيطر على الماتش، بنقدر ان احنا نفوزه بس مش اكتر. منافسه صعبه قوي النهارده. لا جدا، ماتشات قويه جدا. طب هنشوفك امتى انت بقى في الفايتس؟ انا كنت هلعب البطوله دي، بس للاسف البنت اتاسفت ومش عايزه تلعب معايا، وبنتي تاني رفضت، فاضطريت ان انا احكم في البطوله. شايفه ان ده من حظهم ولا؟ ما مش راضيين هم خايفين يلعبوا بس ان شاء الله البطوله الجايه باذن الله هتكون موجوده. اهلا بيكم مره ثانيه اعزائنا المشاهدين، ولسه مكملين معاكم في الايفوليوشن فايت نايت على قناه المحور وبرنامج سبوت اون سبورت. ناصر كوبروسلي وعبد الرحمن امام. ضربه قويه من عبد الرحمن امام، بيحاول ياخد تيك داون. خلينا يا جماعه نقول ان ناصر هو الجلوفز الاحمر في الركن الاحمر. تيك داون حلو من ناصر كوبروسلي بعد التيك داون بتاع عبد الرحمن امام. هنا ناصر في وضع الجارد بيقفل عليه عبد الرحمن امام كويس. خليني اوضح مره ثانيه ان اللي في الجارد اللي تحت معاه سبمشنز، واللي فوق في الجارد معاه جراوند باوند. سلاح الجراوند باوند سلاح قوي جدا يا جماعه. هنا بيحاول ياخد ارم بار مع عبد الرحمن امام، لكن حاول ناصر بيسيطر، يرجع لوضع الجارد مره ثانيه، وضربات جراوند باوند قويه. طبعا ناصر اللي هو بالشورت الاحمر، وعبد الرحمن امام بالشورت الاسود في اصفر. طبعا ناصر في الركن الاحمر وعبد الرحمن امام في الركن الازرق. هنا ناصر بيحاول يضرب جراوند باوند، وعبد الرحمن بيحاول ياخد اي سبمشن. ضربات يمينيه قويه من ناصر، محاولات لعبد الرحمن ان هو ياخد سبمشن او يعني يطلع من الجارد على الاقل. ضربات قويه قوي قوي على فكره. ناصر جراوند باوند قوي جدا هنا، عنده باور عالي ناصر جدا. اليمين جراوند باوند ناصر كوبروسلي. نوك اوت، تكنيكال نوك اوت فصل. ضرباته قويه تماما جدا، مع ان في الجارد هو اللي كان معاه السيطره سبمشن. بس مبروك قوي ناصر الكوبروسلي النوك اوت من الجارد. قويه جدا، نادرا جدا لما بنشوفها على فكره ان احنا نشوف. طبعا هنا الدكتور تشيك اب على عبد الرحمن، والحكم كابتن محمد رشاد بيتاكد من سلامته. ماتش سريع جدا بخير. قوي جدا. ناصر الكوبروسلي خلينا اقول باور ماشين ما شاء الله عليه، قوي جدا جدا. ايده اليمين قويه قوي تقيله. وبيعرف يضرب ازاي، يعني يعني في البوينت المطلوبه بالظبط، نص الوجه. الضربات على فكره عايز اقول لكم اللي بتيجي في الانف دي بتبقى يعني قاتله جدا، بتفقد الوعي تماما. يعني بيحاول يفوق، بيستوعب. عبد الرحمن وقف تاني. عبد الرحمن طبعا، ومبروك فوز رائع جدا لناصر الكوبروسلي. يمكن ده تاني فوز ليه على التوالي في اليو اف سي ايفوليوشن. طبعا في انتظار اعلان النتيجه المعروفه لناصر الكوبروسلي التكنيكال نوك اوت. الف مبروك ناصر الكوبروسلي. هارد لك لعبد الرحمن امام.
الماتش كان بيسلموا سريع على بعض بروح جدا رياضية. جدا وقوي جدا من الاثنين. هي دي الروح رياضية. هي ده دي روح رياضية ولا تيك داون ده؟ هو ده اللي احنا عاوزينه. مبروك لناصر وعبد الرحمن امام، هارد لك. الحمد لله انا كنت عامل خطه كده ان انا انزل هو ارضي، والحمد لله رب العالمين نجحت بفضل الله اولا واخيرا. شايف ان ده وليد اللحظه ولا ده انت عشان اتمرنت كتير وكان في مجهود قوي؟ الحمد لله ربنا ما بيضيعش تعب حد، والحمد لله تعبت كتير وده توفيق من ربنا برضه اولا واخيرا. ناصر كوبروسلي كسب النهارده بالكنوك اوت، مبروك يا ناصر. مبروك حبيبي. لسه معاكم النهارده في المين ايفنت بين محمد عبد الحميد وحسن الصغير. حسن الصغير في الركن الازرق ومحمد عبد الحميد في الركن الاحمر. يعني توقعاتك ايه يا كابتن محمود؟ الماتش صعب تتوقعه لان حسن معاه يعني طوله اطول طبعا ما شاء الله عليه وسنه اصغر. محمد عبد الحميد سنه اكبر وبس هو عنده الخبره طبعا، يعني عنده خبره اكتر سواء كان سترايك او جرابلينج. بس هنشوف النهارده الخبره هي اللي هتفوز ولا السن والشباب. الاثنين في حاله ترقب. نايس قوي رايت هاند من محمد عبد الحميد. حسن بيحاول. حسن في مرحله الاستعداد. محمد عبد الحميد مترقب كده بس اعتقد ان هو عنده بلان. هنجس نبض بين تهويش كده ايه تيك داون. الاثنين في نفس الوقت. هنا محمد عبد الحميد بيحاول ياخد تيك داون وبالفعل بينجح في التيك داون، بينجح في وضع السيطره الجانبيه سايد ماونت بالظبط. حسن صغير هنا بيحاول يقفل الجلوتين بس هنا جلوتين ضعيفه جدا. مش قافل الجلوتين، مش قافل على رقبته، هو قافل على ذراعين الاثنين. دراعين الاثنين بالظبط. ما ينفعش طبعا. ده يعني بينهم على ان هو ما عندوش خبره قوي في الارضي. ما اعتقدش ان هو ممكن يكون في الارضي. طبعا هنا بوزيشن كويس جدا. بيحاول ياخد حميد هياخد فول ماونت او بيحاول يعمل سكيب بس الاول يفتح ايديه. هو كده مش يعني ما اعتقدش مش مسيطر يعني في حاجه حسن يعني بالظبط. هو كده بيتعب نفسه كمان على الفاضي. بالظبط بيستنفذ قوه كبيره على الفاضي. ما هو مش وضع مؤثر. ما زالت السيطره لسه لمحمد عبد الحميد. يعني المفروض ان هو بيحاول يطلع من الحكم بالظبط يوقف ولا لما الحكم يا جماعه بيكون في مثلا الاثنين بيلعبوا مع بعض مفيش اي اكشن بيحصل لازم الحكم بيوقف بيلعبوا ثاني. بالظبط. ضربه قويه راوند كيك من حسن والتيك داون بيحاول ارم بار هنا. ارم بار قويه من محمد نايس قوي. عمل في اول جوله. خليني اقول لك ان الخبره فازت على الشباب. ده يعني سريع جدا. انت شفت الارم بار يعني خطفها. خليني اقول لك اسرع سبمشن النهارده محمد عبد الحميد. خليني اقول لك ان محمد عبد الحميد اصلا ملقب بسكوربي اللي هو العقرب بالظبط. فالعقرب شافت يعني ما تلحقش تشوف اطرافه وهي بتتحرك، رغم ان حسن هو اللي واخد التيك داون بالظبط. لكن في ثانيه بتنقلب الامور برغم البانشز وكده. انا مركز دلوقتي هخطف تيك داون. خطفت تيك داون خلاص. ايا كان بقى بانشز مش بانشز. في ناس بتفقدها الضربات دي سيطرتها على الامر وعلى التركيز. لكن مع حد يعني مخضرم في الجوجيتسو بالذات زي محمد عبد الحميد. زي ما انتم شفتوا كابتن محمد عبد الحميد دخل وكان هو ده المتوقع. كابتن محمد مبروك. الله يبارك فيك. الحمد لله. احنا شفنا سبمشن قبل كده بس السبمشن بتاعك كان فيه ذكاء جدا، كان الموضوع عقل جدا. اللعب في الام ام اي مختلف خالص عن اي لعبه ثانيه قتاليه. الام ام اي فيه فكر، مش قتال وضرب على الارض وقتال شوارع. في فكر، في لعب، في سبمشن، في كيك بوكسنج، في ماي تاي، في لعب، في مهارات عاليه جدا جدا جدا.
اللعيب لازم يكون عنده كل المهاره ديت سواء فوق سواء تحت يعني. ايه في البطوله رقم 23 ليكم الاي اف سي ايفوليوشن؟ الحمد لله ان ربنا وفقنا ونجحت البطوله اي اف سي، وان شاء الله باذن الله مع قناه المحور ان شاء الله باذن الله نعمل شغل كويس جدا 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 نكسر بيه كل الوطن العربي وكل الايفنتات بتاعت الام ام اي اللي موجوده في الوطن العربي. ان شاء الله تكون اي اف سي مع المحور رقم 1 على مستوى الوطن العربي بالكامل. سي وسبوت اون سبورت مكملين في بطولات الام اي، ومبروك يا كابتن مبروك. منافسه كانت قويه جدا، منافسه شرسه جدا جوه القفص شفناها مع بعض النهارده. اشوفكم الحلقه الجايه في ايفنت حصري او في حلقه مجنونه او في حاجه انتوا هتبعتوها لنا على الفيسبوك بتاعنا. السلام عليكم.